من قصائد الشاعر بدر الحويفي الله يرحمه، يقول: يا رجل يلي في غيابي تكلمت، علمك على بالي ورمزك فهمته، يلي بحجة مستحيلة توهمت، حولت حظك وسط بير وهدمته، سيلك تدفق من شفاك وتخرمت، ليتك عن اللي ما استحقه ردمته. وإن كان هادف لك هدف يوم هجمت، العقل شوري والتزامك بصمته، وكان الجهل سيطر عليك وتقدمت، ما ظنيت بتقولك اللي زعمته، وإن ضعت معطيش الطواري وهيمت، بركت للحق المصيب وغرمته، غادي وخيل لك خيالك ورهمت، وسم الحنش لو تلحسه ما جغمته، غروك ناس من نسمهم تسممت، واللي عطى الله لو تبي ما حرمته، انصحك ولا ما علي لو تقحمت، دام احتمل زلة رفيقي حشمته، ونصيحتي وجهة نظر ما تغيشمت، شبحي بعيد ومن غدا ما غشمت، شبحي بعيد ولاستعديت نظمت، والشوك لجا في طريقي دقمته، واللي بغيت اهدي هدايا وقسمت، ما هس بالميزان قسم قسمته، انا اللي مني بالاوضاع ساهمت، صور الواقع نظر لا رسمته، ماني غشيم من التجارب تعلمت، والمال ميزان القريحة حكمته، لمعنت باسلوب المعاني وخصمت، خصمي بجزرة المعاني خصمته، بالحام سكرت المنافذ ولحمت، وعلى منافذ الملاحم برمته، لسقت طروق القريحة وصممت، حذفي على اللي يستحق رجمته، بعض الكلام أخير من ردها الصمت، وإن من الجاهل غلط ما جرمته، وعن بعض ما نسمع ويهرج تشيمت، وسلم الرجال أهل السلوم احترمته، لو كل ما ثارت عجاجه تحزمته، الطريق وكل عاير صدمته، مهما حصل باسلوب عقلي تحكمت، وراي الحكيم المعتدل ما لطمته، لو كان به ناس توجه لي الشمت، مهما يقال بغيبتي ما حلمته، بعض الكلام اللي سمعته ترطمت، وفيض المجالس مزعجتني انغمته، طبعي على تأديب الأخلاق داومت، ومن ضاع عن درب السنع ما دعمته، لابس إحرامي من شفا السيل وأحرمت، والعلم بالقلب المفتح حزمته، حقيقة الواقع بها ما تحلمت، من مصدر ما ذوق سر وكتمته، إن شافها ولا نصيته وسلمت، وحددت له مرسام حد ورسمته، ودليت هاليمه وبالله تعصمت، إلا أن تراجع صاحبي عن وهمته، ظنه ظنيني لا قريته وترجمت، بالحق واسناد الوثائق هزمته، وان ضاق صدره من كلامي تبسمت، وان مدري كف الرضا ما شتمته، ماني سفيه اللي احترك عود برعمت، واللي مجنب سيرتي ما عزمته، وان دار دولة بالهواجيس وابرمت، معناي عن نقد العوارف عصمته، ما بعت في سوق الضغاين ولا سمت ولا خطي، ومن ميل علي خزمته، ولا افتر على تشويه الاوضاع لا صمت، وراس الصديع اللي اعترضني حجمته، وبسلوم لزمة الرجاجيل لزمته، سير معسل الرجال ولزمته، ولي صفات التافهة ما تندمت، وماعون خلاق المشاكل خدمته، وانا مع اللي يفتهمها تفهمت، ولا تطرق منهجي ما زهمته، وان حدني حادي قوامه وقومت، سبحت مع موج البحر واقتحمته، جهزت نفسي للعبور وتولمت، وعمق البحر لو هاج موجه دحمته، وجهتها بيضة صريحة وحكمت، حكمت مضمون الجواب ونظمته، وتم الجواب اللي نظمته وتممت، والوصل من راعي البريد استلمته، صدرتها باسلوب هادي وترجمته، من لا ظلم نفسه حاشا ما ظلمته، ادخل على الله بالخطا ما تذممت، وحق العباد وقدرهم ما هضمته، وجو الصداقه ما سهجته، ولغمت معرض عن الغايب ولاكل لحمته، ودممت لك نفسي عن الظلم حرمت، لو كان تجذبني الشخص لتهمته، لبستها ثوب المناعه وسجمت، وارجع عسى الجاهل يوطي رضمته. بدر بن عواد الحويفي.